السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة ام جنات. كنتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. البنات، اليوم غندير معكم واحد الفيديو. عندي هنايا القرنبيط او الشيفلور او الزهره، كل واحد كيفاش كيسميه. غادي ندير معكم الطريقة حيت ملي كنبغيو نسلقوه كيطلق واحد الريحة بحال المزفره ما زويناش. نوريكم باش ما تبقاش فيه هذيك الريحة وما تطلقش حتى في الدار. غادي نحتاجو هنا les tranches ديال الحامض هكذايا وواحد شوية ديال الملحه، وغادي نحطو هاد الشيفلور هكا حبات، غنحطو على هاد العصا هادي باش من يغلى ما يطيبش الراس الفوق وتبقى العصا قاصحة بحال هكذايا. صافي، غادي نحطو يطيب. انا اللحيمه درتها كطيب، غادي نسلقو وغادي نقليه باش نخضر به الطاجين ديالي البنات بحال هكذا. صافي، دابا غادي نحطو يتسلق وغادي نتلاقاو. البنات، هنا بعد ما تسلق لي الشيفلور ديالي غادي ناخذ واحد جوج بيضات، واحد الكاس ديال الحليب، واحد الخماره حمراء، شوية ديال الملحه، شوية البزار، واحد معالق ديال الدقيق. غادي نخلط هاد l'appareil مزيان مزيان حتى يولي عندي الخليط تقريبا بحال ديال الكيكه. غادي نبدا نغمس فيه هاد الشيفلور ونقلي في المقله. البنات، بحال هكا تنغمس هاد l'appareil ديال الدقيق والحليب والبيض بحال هكا، وغادي حتى الزيت كتسخن وغادي نبدا نقلي في الشيفلور ديالي. البنات، هنا انا حطيت المريقه بالبصله والزبيب، درت غير الحمى والبصله والزبيب، ودابا غادي نحط عليها، شوفوا الشيفلور ملي قليتو كيف تيجي، نحطو غير هكذا في الجناب. سخون هادشي، شوفوا البنات عجبكم la vidéo، متنسوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد مني، وبالصحه والراحة. البنات، هنا انا حطيت المريقه بالبصله والزبيب، درت غير الحمى والبصله والزبيب، ودابا غادي نحط عليها، شوفوا الشيفلور ملي قليتو كيف تيجي، نحطو غير هكذا في الجناب. سخون هادشي، شوفوا البنات عجبكم la vidéo، متنسوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد مني، وبالصحه والراحة.